تو بردار رو درین بار بیام سیل بسم الله الرحمن الرحیم اللهم کل ولیک الحجة ابن الحسن صلواتك علیه و علی آبائه فی هذه الساعة و فی کل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك توعا وتمتعه فيها طويلا بالحجة إلهي العاف بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا مقيم يا عظيم يا قديم يا عليم يا حليم يا حكيم سبحانك يا لا الغوث الغوث يا سيد السادات يا مجيب الدعوات يا رافع الدرجات يا ولي الحسنات يا غافر الخطيئات يا معطي المسألات يا قابل التوبات يا سامع الأصوات يا عالم الخفيات يا دافع البليات سبحانك يا لا الغوث الغوث يا خير الغافرين يا خير الفاتحين يا خير الناصرين يا خير الحاكمين يا خير الرازقين يا خير الوارثين يا خير الحامدين يا خير الذاكرين يا خير المنزلين
يا خير المحسنين سبحانك يا لام الغاف يا من له العزة والجمال يا من له القدرة والكمال يا من له الملك والجلال يا من هو الكبير المتعال يا منشأ السحاب الثقال يا من هو شديد المحال يا من هو سريع الحساب يا من هو شديد العقاب يا من عنده حسن الثواب يا من عنده أم الكتاب سبحانك يا لام الغوث الغوث اللهم إني أسألك باسمك يا حنان يا منان يا ديان يا برهان يا سلطان يا رضوان يا غفران يا سبحان يا مستعان يا ذا المن والبيان سبحانك يا لا إله إلا يا من تواضع كل شيء لعظمته يا من استسلم كل شيء لقدرته يا من ذل كل شيء لعزته يا من خضع كل شيء لهيبته يا من انقاد كل شيء من خشيته يا من تشققت الجبال من مخافته يا من قامت السماوات بأمره يا من استقرت الأرضون بإذنه يا من يسبح الرعد بحمده يا من لا يعتدي على أهل مملكته سبحانك يا لام خلصنا من النار يا غافر الخطايا يا كاشف البلايا يا منتهى الرجايا يا مجزل العطايا يا واهب الهدايا يا رازق البرايا يا قاضي المنايا يا سامع الشكايا يا باعث البرايا يا مطلق الأسارى سبحانك يا لام الغوث خلصنا من يا ذا الحمد والثناء يا ذا الفخر والبهاء يا ذا المجد والسناء يا ذا العهد والوفاء يا ذا العفو والرضا يا ذا المن والعطاء يا ذا الفصل والقضاء يا ذا العز والبقاء يا ذا الجود والسخاء يا ذا الآلاء والنعماء سبحانك يا لام الغوث
اللهم إني أسألك باسمك يا مانع يا دافع يا رافع يا صانع يا نافع يا سامع يا جامع يا شافع يا واسع يا موسع سبحانك يا لا إله إلا الغوث يا صانع كل مصنوع يا خالق كل مخلوق يا رازق كل مرزوق يا مالك كل مملوك يا كاشف كل مكروب يا فارج كل مهموم يا راحم كل مرحوم يا ناصر كل مخذول يا ساتر كل معيوب يا ملجأ كل مطرود سبحانك يا لا الغوث يا عدتي عند شدتي يا رجائي عند مصيبتي يا مونسي عند وحشتي يا صاحبي عند غربتي يا ولي عند نعمتي يا غياثي عند كربتي يا دليلي عند حيرتي يا غنائي عند افتقاري يا ملجئي عند اضطراري يا معيني عند مفزعي سبحانك يا إله إلا أنت خلصنا يا علام الغيوب يا غفار الذنوب يا ستار العيوب يا كاشف الكروب يا مقلب القلوب يا طبيب القلوب يا منور القلوب يا أنيس القلوب يا مفرج الهموم يا منفس الغموم سبحانك يا لا الغوث اللهم إني أسألك باسمك يا جليل يا جميل يا وكيل يا كفيل يا دليل يا قبيل يا مديل يا منيل يا مقيل يا محيل سبحانك يا لا يا دليل المتحيرين يا غياث المستغيثين يا صريخ المستصرخين يا جار المستجيرين يا أمان الخائفين يا عون المؤمنين يا راحم المساكين يا ملجأ العاصين يا غافر المذنبين يا مجيب دعوة المضطرين سبحانك يا الله
الغوث الغوث يا ذا الجود والإحسان يا ذا الفضل والامتنان يا ذا الأمن والأمان يا ذا القدس والسبحان يا ذا الحكمة والبيان يا ذا الرحمة والرضوان يا ذا الحجة والبرهان يا ذا العظمة والسلطان يا ذا الرأفة والمستعان يا ذا العفو والغفران سبحانك يا رب الغوث يا من هو رب كل شيء يا من هو إله كل شيء يا من هو خالق كل شيء يا من هو صانع كل شيء يا من هو قبل كل شيء يا من هو بعد كل شيء يا من هو فوق كل شيء يا من هو عالم بكل شيء يا من هو قادر على كل شيء يا من هو يبقى ويفنى كل شيء سبحانك يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا مؤمن يا مهيمن يا مكون يا ملقن يا مبين يا مهون يا ممكن يا مزين يا معلن يا مقسم سبحانك يا لام يا من هو في ملكه مقيم يا من هو في سلطانه قديم يا من هو في جلاله عظيم يا من هو على عباده رحيم يا من هو بكل شيء عليم يا من هو بمن عصاه حليم يا من هو بمن رجاه كريم يا من هو في صنعه حكيم يا من هو في حكمته لطيف يا من هو في لطفه قديم سبحانك يا لام يا من لا يرجى إلا فضلهم يا من لا يسأل إلا عفوهم يا من لا ينظر إلا برهم يا من لا يخاف إلا عدلهم يا من لا يدوم إلا ملكهم يا من لا سلطان إلا سلطانهم يا من وسعت كل شيء رحمتهم يا من سبقت رحمته غضبا يا من أحاط بكل شيء علمهم يا من ليس أحد مثله سبحانك يا لام الغوث يا فارج الهم يا كاشف الغم يا غافر الذنب يا قابل التوب
يا خالق الخلق يا صادق الوعد يا موفي العهد يا عالم السر يا فالق الحب يا رازق الأنام سبحانك يا الغوث. اللهم إني أسألك باسمك يا علي يا وفي يا غني يا ملي يا حفي يا رضي يا زكي يا بديع يا قوي يا ولي سبحانك يا لا الغاث. خلصنا يا من أظهر الجميل يا من ستر القبيح يا من لم يؤاخذ بالجريرة يا من لم يهتك الستر يا عظيم العف يا حسن التجاوز يا واسع المغفرة يا باسط اليدين بالرحمة يا صاحب كل نجوى يا منتهى كل شكوى سبحانك يا لام الغوث. يا ذا النعمة السابقة يا ذا الرحمة الواسعة يا ذا المنة السابقة يا ذا الحكمة البالغة يا ذا القدرة الكاملة يا ذا الحجة القاطعة يا ذا الكرامة الظاهرة يا ذا العزة الدائمة يا ذا القوة المتينة يا ذا العظمة المنيعة سبحانك يا لام الغوث. خلصنا من يا بديع السماوات يا جاعل الظلمات يا راحم العبرات يا مقيل العثرات يا ساتر العورات يا محيي الأموات يا منزل الآيات يا مضعف الحسنات يا ماحي السيئات يا شديد النقمات سبحانك يا الغوث. خلصنا من النار. اللهم إني أسألك باسمك يا مصور يا مقدر يا مدبر يا مطهر يا منور يا ميسر يا مبشر يا منذر يا مقدر دم يا مؤخر سبحانك يا لام الغوث. خلصنا من يا رب البيت الحرام يا رب الشهر الحرام يا رب البلد الحرام يا رب الركن والمقام يا رب المشعر الحرام يا رب المسجد الحرام يا رب الحل والحرام يا رب النور والظلام يا رب التحية والسلام يا رب القدرة في الأنام سبحانك يا يا أحكم الحاكمين يا أعدل العادلين يا أصدق الصادقين يا أطهر
الطاهرين، يا أحسن الخالقين، يا أسرع الحاسبين، يا أسمع السامعين، يا أبصر الناظرين، يا أشفع الشافعين، يا أكرم الأكرمين. سبحانك الغوث، يا عماد من لا عماد له، يا سند من لا سند له، يا ذخر من لا ذخر له، يا حرز من لا حرز له، يا غياث من لا غياث له، يا فخر من لا فخر له، يا عز من لا عز له، يا معين من لا معين له، يا أنيس من لا أنيس له، يا أمان من لا أمان له. سبحانك يا لام الغاث، خلصنا من اللهم إني أسألك باسمك يا عاصم يا قائم يا دائم، يا راحم يا سالم يا حاكم، يا عالم يا قاسم يا قابض يا باسط. سبحانك يا لام الغوث، يا عاصم من استاسم، يا راحم من استرحم، يا غافر من استغفر، يا ناصر من استنصر، يا حافظ من استحفظ، يا مكرم من استكرم، يا مرشد من استرشد، يا صريخ من استصرخ، يا معين من استعان، يا مغيث من استغاث. سبحانك يا الله خلصنا من النام، يا عزيزا لا يضام، يا لطيفا لا يرام، يا قيوما لا ينام، يا دائما لا يفوت، يا حيا لا يموت، يا ملكا لا يزول، يا باقيا لا يفنى، يا عالما لا يجهل، يا صمدا لا يطعم، يا قويا لا يضعف. سبحانك يا الغوث، خلصنا من النار. اللهم إني أسألك باسمك يا أحد يا واحد، يا شاهد يا ماجد، يا حامد يا راشد، يا باعث يا وارث، يا ضار يا نافع. سبحانك يا الغوث، يا أعظم من كل عظيم، يا أكرم من كل كريم، يا أرحم من كل رحيم، يا أعلم من كل عليم، يا أحكم من كل حكيم، يا أقدم من كل قديم، يا أكبر من كل كبير، يا ألطف من كل لطيف، يا أجل من كل جليل، يا أعز من كل عزيز. سبحانك يا لام يا كريم الصف، يا عظيم المن، يا كثير الخير، يا قديم الفضل، يا دائم اللطف، يا لطيف الصون، يا منفس الكرب، يا كاشف الضر، يا مالك الملك، يا قاضي الحق. سبحانك يا لام الغوث،
الغوث، يا من هو في عهده وفي، يا من هو في وفائه قوي، يا من هو في قوته علي، يا من هو في علوه قريب، يا من هو في قربه لطيف، يا من هو في لطفه شريف، يا من هو في شرفه عزيز، يا من هو في عزه عظيم، يا من هو في عظمته مجيد، يا من هو في مجده حميد. سبحانك يا لام الغوث، خلصنا من النار. اللهم إني أسألك باسمك يا كافي يا شافي يا وافي يا معافي يا هادي يا داعي يا قاضي يا راضي يا عالي يا باقي. سبحانك يا الغوث الغوث، يا من كل شيء خاضع له، يا من كل شيء خاشع له، يا من كل شيء كائن له، يا من كل شيء موجود به، يا من كل شيء منيب إلي، يا من كل شيء خائف من، يا من كل شيء قائم به، يا من كل شيء صائر إلي، يا من كل شيء يسب بحمده، يا من كل شيء هالك إلا وجهه. سبحانك يا لا الغوث، خلصنا من يا من لا مفر إلا إلي، يا من لا مفزع إلا إلي، يا من لا مقصد إلا إلي، يا من لا منجام منه إلا إلي، يا من لا يرغب إلا إلي، يا من لا حول ولا قوة إلا به، يا من لا يستعان إلا به، يا من لا يتوكل إلا علي، يا من لا يرجى إلا هو، يا من لا يعبد إلا هو. سبحانك يا لام الغوث الغوث، يا خير المرهوبين، يا خير المرغوبين، يا خير المطلوبين، يا خير المسؤولين، يا خير المقصودين، يا خير المذكورين، يا خير المشكورين، يا خير المحبوبين، يا خير المدعوين، يا خير المستأنسين. سبحانك يا لام خلصنا من اللهم إني أسألك باسمك يا غافر يا ساتر يا قادر يا قاهر يا فاطر يا كاسر يا جابر يا ذاكر يا ناظر يا ناصر. سبحانك يا الغوث الغوث، يا من خلق فسوى، يا من قدر فهدى، يا من يكشف البلوى، يا من يسمع النجوى،
يا من ينقذ الغرغى، يا من ينجي الهلكى، يا من يشفي المرضى، يا من أضحك وأبكى، يا من أمات وأحيا، يا من خلق الزوجين الذكر والأنثى. سبحانك يا لام الغوث الغوث، يا من في البر والبحر سبيل، يا من في الآفاق آيات، يا من في الآيات برهان، يا من في الممات قدرة، يا من في القبور عبرة، يا من في القيامة ملك، يا من في الحساب هيبة، يا من في الميزان قضاء، يا من في الجنة ثواب، يا من في النار عقاب. سبحانك يا لام الغوث، يا من إليه يهرب الخائفون، يا من إليه يفزع المذنبون، يا من إليه يقصد المنيبون، يا من إليه يرغب الزاهدون، يا من إليه يلجأ المتحيرون، يا من به يستانس المريدون، يا من به يفتخر المحب، يا من في عفوه يطمع الخاطئون، يا من إليه يسكن الموقنون، يا من عليه يتوكل المتوكلون. سبحانك يا لام الغوث الغوث، خلصنا. اللهم إني أسألك باسمك يا حبيب يا طبيب، يا قريب يا رقيب، يا حسيب يا مهيب، يا مثيب يا مجيب، يا خبير يا بصير. سبحانك يا لام الغوث الغوث، يا أقرب من كل قريب، يا أحب من كل حبيب، يا أبصر من كل بصير، يا أخبر من كل خبير، يا أشرف من كل شريف، يا أرفع من كل رفيع، يا أقوى من كل قوي، يا أغنى من كل غني، يا أجود من كل جواد، يا أرأف من كل رؤوف. سبحانك يا لام الغوث، خلصنا منا يا غالبا غير مغلوب، يا صانعا غير مسنون، يا خالقا غير مخلوق، يا مالكا غير مملوك، يا قاهرا غير مقهور، يا رافعا غير مرفوع، يا حافظا غير محفوظ، يا ناصرا غير منصور، يا شاهدا غير غائب، يا قريبا غير بعيد. سبحانك يا لام الغوث، خلصنا منا يا نور النور، يا منور النور، يا خالق النور، يا مدبر النور، يا مقدر النور، يا نور كل نور، يا نورا قبل كل نور، يا نورا بعد كل نور، يا نورا فوق كل نور، يا نورا ليس كمثله نور. سبحانك يا لام الغوث الغوث، يا من عطاؤه شريف،
يا من فعله لطيف، يا من لطفه مقيم، يا من إحسانه قديم، يا من قوله حق، يا من وعده صدق، يا من عفوه فضل، يا من عذابه عدل، يا من ذكره حول، يا من فضله عميم. سبحانك يا لا إله إلا الغوف. اللهم إني أسألك باسمك يا مسهل يا مفصل يا مبدل يا مذلل يا منزل يا منول يا مفضل يا مجزل يا ممهل يا مجمل. سبحانك يا لا الغاو. يا من يرى ولا يرى، يا من يخلق ولا يخلق، يا من يهدي ولا يهدى، يا من يحيي ولا يحيى، يا من يسأل ولا يسأل، يا من يطعم ولا يطعم، يا من يجير ولا يجار علي، يا من يقضي ولا يقضى علي، يا من يحكم ولا يحكم علي، يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سبحانك يا لام الغوث الغوث. يا نعم الحسيب، يا نعم الطبيب، يا نعم الرقيب، يا نعم القريب، يا نعم المجيب، يا نعم الحبيب، يا نعم الكفيل، يا نعم الوكيل، يا نعم المولى، يا نعم النصير. سبحانك يا لام الغوث الغوث. يا سرور العارفين، يا منى المحبين، يا أنيس المريدين، يا حبيب التوابين، يا رازق المغلين، يا رجاء المذنبين، يا قرة عين العابدين، يا منفس عن المكروبين، يا مفرج عن المغمومين، يا إله الأولين والآخرين. سبحانك يا لام الغوث. اللهم إني أسألك باسمك يا ربنا يا إلهنا يا سيدنا يا مولانا يا ناصرنا يا حافظنا يا دليلنا يا معيننا يا حبيبنا يا طبيبنا. سبحانك يا لام الغوث الغوث. يا رب النبيين والأبرار، يا رب الصديقين والأخيار، يا رب الجنة والنار، يا رب الصغار والكبار، يا رب الحبوب والثمار، يا رب الأنهار والأشجار، يا رب السحاري والقفار، يا رب البراري والبحار، يا رب الليل والنهار، يا رب الأعلان والأسرار. سبحانك يا الغوث. خلصنا من النار،
يا من نفذ في كل شيء أمره، يا من لحق بكل شيء علمه، يا من بلغت إلى كل شيء قدرته، يا من لا تحسن عباد نعمه، يا من لا تبلغ الخلائق شكره، يا من لا تدرك الأفهام جلاله، يا من لا تنال الأوهام كنها، يا من العظمة والكبرياء رداء، يا من لا ترد العباد قضاء، يا من لا ملك إلا ملكه، يا من لا عطاء إلا عطاء، سبحانك يا لا الغوث الغوث، يا من له المثل الأعلى، يا من له الصفات العليا، يا من له الآخرة والأولى، يا من له الجنة المأوى، يا من له الآيات الكبرى، يا من له الأسماء الحسنى، يا من له الحكم والقضاء، يا من له الهواء والفضاء، يا من له العرش والثرى، يا من له السماوات العلى، سبحانك يا لام الغوث الغوث. اللهم إني أسألك باسمك يا عفو يا غفور، يا صبور يا شكور، يا رؤوف يا عطوف، يا مسؤول يا ودود، يا سبوح يا قدوس، سبحانك يا لام الغوث الغوث. يا من في السماء عظمتم، يا من في الأرض آياتم، يا من في كل شيء دلائلهم، يا من في البحار عجائبهم، يا من في الجبال خزائنهم، يا من يبدأ الخلق ثم يعيدهم، يا من إليه يرجع الأمر كلهم، يا من أظهر في كل شيء لطفا، يا من أحسن كل شيء خلقا، يا من تصرف في الخلائق قدرته، سبحانك يا لا إله إلا الغوث. خلصنا من يا حبيب من لا حبيب له، يا طبيب من لا طبيب له، يا مجيب من لا مجيب له، يا شفيق من لا شفيق له، يا رفيق من لا رفيق له، يا مغيث من لا مغيث له، يا دليل من لا دليل له، يا أنيس من لا أنيس له، يا راحم من لا راحم له، يا صاحب من لا صاحب له، سبحانك يا لا إله إلا يا كافي من استكفى، يا هادي من استهدى، يا كالئ من استكلى، يا راعي من استرعى، يا شافي من استشفى، يا قاضي من استقضى، يا مغني من استغنى، يا موفي من استوفى، يا مقوي من استقوى، يا ولي من استولى، سبحانك يا لام الغوث الغوث. اللهم إني أسألك باسمك يا خالق يا رازق، يا ناطق يا صادق، يا فالق يا فارق، يا فاتق يا راتق، يا سابق يا سامق، سبحانك يا لام الغوث.
يا من يقلب الليل والنهار، يا من جعل الظلمات والأنوار، يا من خلق الظل والحرور، يا من سخر الشمس والقمر، يا من قدر الخير والشر، يا من خلق الموت والحياة، يا من له الخلق والأمر، يا من لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، يا من ليس له شريك في الملك، يا من لم يكن له ولي من الذل. سبحانك يا لا إله إلا الغوث. يا من يعلم مراد المريدين، يا من يعلم ضمير الصامتين، يا من يسمع أنين الواهنين، يا من يرى بكاء الخائفين، يا من يملك حوائج السائلين، يا من يقبل عذر التائبين، يا من لا يصلح عمل المفسدين، يا من لا يضيع أجر المحسنين، يا من لا يبعد عن قلوب العارفين، يا أجود الأجودين. سبحانك يا لا إله إلا أن الغوث. خلصنا يا دائم البقاء، يا سامع الدعاء، يا واسع العطاء، يا غافر الخطا، يا بديع السماء، يا حسن البلاء، يا جميل الثناء، يا قديم السناء، يا كثير الوفاء، يا شريف الجزاء. سبحانك يا لام الغوث الغوث. اللهم إني أسألك باسمك يا ستار يا غفار يا قهار يا جبار يا صبار يا بار يا مختار يا فتاح يا نفاح يا مرتاح. سبحانك يا لا إله إلا الغوث. يا من خلقني وسواني، يا من رزقني ورباني، يا من أطعمني وسقاني، يا من قربني وأدناني، يا من عصمني وكفاني، يا من حفظني وكلاني، يا من أعزني وأغناني، يا من وفقني وهداني، يا من آنسني وآواني، يا من أماتني وأحياني. سبحانك يا الغوث الغوث. يا من يحق الحق بكلماته، يا من يقبل التوبة عن عباده، يا من يحول بين المرء وقلبه، يا من لا تنفع الشفاعة إلا بإذنه، يا من هو أعلم بمن ضل عن سبيله، يا من لا معقب قبل حكم، يا من لا راد لقضائم، يا من انقاد كل شيء لأمره، يا من السماوات مطويات بيمينه، يا من يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته. سبحانك يا لام الغوث. يا من جعل الأرض مهادا، يا من جعل الجبال أوتادا، يا من جعل الشمس سراجا، يا من جعل القمر نورا، يا من جعل الليل لباسا، يا من جعل النهار معاشا، يا من جعل النوم سباتا، يا من جعل السماء بناء، يا من جعل الأشياء أزواجا، يا من جعل النار مرصادا. سبحان
سبحانك يا لا إله إلا أنت، خلصنا من النار. اللهم إني أسألك باسمك يا سميع يا شفيع يا رفيع، يا منيع يا سريع يا بديع، يا كبير يا قدير يا خبير يا مجير، سبحانك يا الغوث الغوث، يا حيا قبل كل حي، يا حيا بعد كل حي، يا حي الذي ليس كمثله حي، يا حي الذي لا يشاركه حي، يا حي الذي لا يحتاج إلى حي، يا حي الذي يميت كل حي، يا حي الذي يرزق كل حي، يا حيا لم يرث الحياة من حي، يا حي الذي يحيي الموتى، يا حي يا قيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، سبحانك يا لام الغوث الغوث، يا من له ذكر لا ينسى، يا من له نور لا يطفى، يا من له نعم لا تعد، يا من له ملك لا يزول، يا من له ثناء لا يحصى، يا من له جلال لا يكيف، يا من له كمال لا يدرك، يا من له قضاء لا يرد، يا من له صفات لا تبدل، يا من له نعوت لا تغير، سبحانك يا لام الغوث الغوث، خلصنا يا رب العالمين، يا مالك يوم الدين، يا غاية الطالبين، يا ظهر اللاجين، يا مدرك الهاربين، يا من يحب الصابرين، يا من يحب التوابين، يا من يحب المتطهرين، يا من يحب المحسنين، يا من هو أعلم بالمهتدين، سبحانك يا لا إله إلا الغوث. اللهم إني أسألك باسمك يا شفيق يا رفيق، يا حفيظ يا محيط، يا مقيت يا مغيث، يا معز يا مذل، يا مبدئ يا معيد، سبحانك يا لا الغوث الغوث، يا من هو أحد بلا ضد، يا من هو فرد بلا ند، يا من هو صمد بلا عيب، يا من هو وتر بلا كيف، يا من هو قاض بلا حيف، يا من هو رب بلا وزير، يا من هو عزيز بلا ذل، يا من هو غني بلا فقر، يا من هو ملك بلا عزل، يا من هو موصوف بلا شبيه، سبحانك يا لا الغوث الغوث، يا من ذكره شرف للذاكرين، يا من شكره فوز للشاكرين، يا من حمده عز للحامدين، يا من طاعته نجاة للمطيعين، يا من بابه مفتوح للطالبين، يا من سبيله واضح للمنيبين، يا من آياته برهان للناظرين، يا من كتابه تذكرة للمتقين، يا من رزقه عموم للطائعين والعاصين، يا من رحمته قريب من المحسنين، سبحانك يا لام الغوث الغوث.
يا من تبارك اسمه، يا من تعالى جد، يا من لا إله غيره، يا من جل ثناؤه، يا من تقدست أسماؤه، يا من يدوم بقاؤه، يا من العظمة بهاؤه، يا من الكبرياء رداؤه، يا من لا تحصى آلاؤه، يا من لا تعد نعماؤه. سبحانك يا لا إله إلا الغوث، خلصنا من أن اللهم إني أسألك باسمك يا معين يا أمين يا مبين يا متين يا مكين يا رشيد يا حميد يا مجيد يا شديد يا شهيد. سبحانك يا لام الغوث الغوث، يا ذا العرش المجيد، يا ذا القول السديد، يا ذا الفعل الرشيد، يا ذا البطش الشديد، يا ذا الوعد والوعيد، يا من هو الولي الحميد، يا من هو فعال لما يريد، يا من هو قريب غير بعيد، يا من هو على كل شيء شهيد، يا من هو ليس بظلام للعبيد. سبحانك يا لام الغوث، يا من لا شريك له ولا وزير، يا من لا شبيه له ولا نظير، يا خالق الشمس والقمر المنير، يا مغني البائس الفقير، يا رازق الطفل الصغير، يا راحم الشيخ الكبير، يا جابر العظم الكسير، يا عصمة الخائف المستجير، يا من هو بعباده خبير بصير، يا من هو على كل شيء قدير. سبحانك يا لام الغوث الغوث، يا ذا الجود والنعم، يا ذا الفضل والكرم، يا خالق اللوح والقلم، يا بارئ الذر والنسم، يا ذا الباس والنقام، يا ملهم العرب والعجم، يا كاشف الضر والألم، يا عالم السر والهمم، يا رب البيت والحرم، يا من خلق الأشياء من العدم. سبحانك يا الله الغوث الغوث. اللهم إني أسألك باسمك يا فاعل يا جاعل، يا قابل يا كامل، يا فاصل يا واصل، يا عادل يا غالب، يا طالب يا واهب. سبحانك يا لام الغوث الغوث، يا من أنعم بطوله، يا من أكرم بجوده، يا من جاد بلطفه، يا من تعزز بقدرته، يا من قدر بحكمته، يا من حكم بتدبيره، يا من دبر بعلمه، يا من تجاوز بحلمه، يا من دنا في علوه، يا من علا في دنوه. سبحانك يا لام الغوث، يا من يخلق ما يشاء، يا من يفعل ما يشاء، يا من يهدي من يشاء، يا من يضل من يشاء، يا من يعذب من يشاء، يا من يغفر لمن يشاء، يا من يعز من يشاء، يا من يذل من يشاء، يا من يصور في الأرحام ما يشاء، يا من يختص برحمته من يشاء. سبحانك يا لام إله إلا
الغاف. يا من لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، يا من جعل لكل شيء قدرا، يا من لا يشرك في حكمه أحدا، يا من جعل الملائكة رسلا، يا من جعل في السماء بروجا، يا من جعل الأرض قرارا، يا من خلق من الماء بشرا، يا من جعل لكل شيء أمدا، يا من أحاط بكل شيء علما، يا من أحصى كل شيء عددا. سبحانك يا لام الغوث الغوث. اللهم إني أسألك باسمك يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن، يا بر يا حق يا فرد يا وتر يا صمد يا سرمد. سبحانك يا آلام الغوث الغوث. يا خير معروف عرف، يا أفضل معبود عبد، يا أجل مشكور شكر، يا أعز مذكور ذكر، يا أعلى محمود حمد، يا أقدم موجود طلب، يا أرفع موصوف وصف، يا أكبر مقصود قصد، يا أكرم مسؤول سئل، يا أشرف محبوب بن علم. سبحانك يا لام الغوث. يا حبيب الباكين، يا سيد المتوكلين، يا هادي المضلين، يا ولي المؤمنين، يا أنيس الذاكرين، يا مفزع الملهوفين، يا منجي الصادقين، يا أقدر القادرين، يا أعلم العالمين، يا إله الخلق أجمعين. سبحانك يا لا إله الغوث. يا من علا فقهر، يا من ملك فقدر، يا من بطن فخبر، يا من عبد فشكر، يا من عصي فغفر، يا من لا تحويه الفكر، يا من لا يدركه بصر، يا من لا يخفى عليه أثر، يا رازق البشر، يا مقدر كل قدر. سبحانك يا لام الغوث الغوث. اللهم إني أسألك باسمك يا حافظ يا بارئ يا ضارب، يا باذخ يا فارج يا فاتح، يا كاشف يا ضامن يا آمر يا ناهي. سبحانك يا لام الغوث الغوث. يا من لا يعلم الغيب إلا هو، يا من لا يصرف السوء إلا هو، يا من لا يخلق الخلق إلا هو، يا من لا يغفر الذنب إلا هو، يا من لا يتم النعمة إلا هو، يا من لا يغلب القلوب إلا هو، يا من لا يدبر الأمر إلا هو، يا من لا ينزل الغيث إلا هو، يا من لا يبسط الرزق إلا هو، يا من لا يحيي الموتى إلا هو. سبحانك يا لام الغوث. يا معين الضعفاء، يا صاحب الغرباء، يا ناصر الأولياء، يا قاهر الأعداء، يا رافع السماء، يا أنيس الأصفياء،
يا حبيب الأتقياء يا كنز الفقراء يا إله الأغنياء يا أكرم الكرماء سبحانك يا لام الغوث الغوث يا كافيا من كل شيء يا قائما على كل شيء يا من لا يشبهه شيء يا من لا يزيد في ملكه شيء يا من لا يخفى عليه شيء يا من لا ينقص من خزائنه شيء يا من ليس كمثله شيء يا من لا يعزب عن علمه شيء يا من هو خبير بكل شيء يا من وسعت رحمته كل شيء سبحانك يا لام الغوث الغوث اللهم إني أسألك باسمك يا مكرم يا مطعم يا منعم يا معطي يا مغني يا مقني يا مفني يا محي يا مرضي يا منجي سبحانك يا لام الغوث الغوث يا أول كل شيء وآخره يا إله كل شيء ومليكه يا رب كل شيء وصانعه يا بارئ كل شيء وخالقه يا قابض كل شيء وباسطه يا مبدأ كل شيء ومعيده يا منشئ كل شيء ومقدره يا مكون كل شيء ومحولا يا محيي كل شيء ومميتا يا خالق كل شيء ووارثا سبحانك يا يا خير ذاكر ومذكور يا خير شاكر ومشكور يا خير حامد ومحمود يا خير شاهد ومشهود يا خير داع ومدعو يا خير مجيب ومجاب يا خير مونس وأنيس يا خير صاحب وجليس يا خير مقصود ومطلوب يا خير حبيب ومحبوب سبحانك يا لام الغوث خلصنا من النوم يا من هو لمن دعاه مجيب يا من هو لمن أطاعه حبيب يا من هو إلى من أحبه قريب يا من هو بمن استحفظه رقيب يا من هو بمن رجاه كريم يا من هو بمن عصاه حليم يا من هو في عظمته رحيم يا من هو في حكمته عظيم يا من هو في إحسانه قديم يا من هو بمن أراده عليم سبحانك يا لام الغوث الغوث اللهم إني أسألك باسمك يا مسبب يا مرقب يا مقلب يا معقب يا مرتب يا مخوف يا محذر يا مذكر يا مسخر يا مغير سبحانك يا لام إله الغوث خلصنا من يا من علمه سابق يا من وعده صادق يا من لطفه ظاهر يا من أمره غالب يا من كتابه محكم يا من قضاؤه كائن يا من قرآنه مجيد يا من ملكه قديم يا من فضله عميم يا من عرشه عظيم سبحانك يا لام الغوث
يا من لا يشغله سمع عن سمع، يا من لا يمنعه فعل عن فعل، يا من لا يلهيه قول عن قول، يا من لا يغلطه سؤال عن سؤال، يا من لا يحجبه شيء عن شيء، يا من لا يبرمه إلحاح الملحين، يا من هو غاية مراد المريدين، يا من هو منتهى همم العارفين، يا من هو منتهى طلب الطالبين، يا من لا يخفى عليه ذرة في العالمين. سبحانك يا لام الغوث، يا حليما لا يجل، يا جوادا لا يبخل، يا صادقا لا يخلف، يا وهابا لا يمل، يا قاهرا لا يغلب، يا عظيما لا يوصف، يا عدلا لا يحيف، يا غنيا لا يفتقر، يا كبيرا لا يصغر، يا حافظا لا يغفل. سبحانك يا لا السلام عليك يا أمير المؤمنين. مسجد خموش شهر پر از عشق بی صدا، اونایی که منتظرن یه تلنگر یه جرق شب سوم امیرالمومنین و آخرین شب احیاس، میخوای تو حرم امام رضا برا مولاد گریه کنی؟ بسم الله. مسجد خموش و چه خبر شهر کوفه؟ بریم یه سری کوفه و مسجد خموش و شهر پر از اشک بی صداست. ای چاه خون گرفته کوفه، علی کجا؟ یه نفر پشت جواب بچه های یتیمو بدم. ای نخل های کوفه، امام شما چه شد؟ امشب شب غریبی و تنهایی شما است. هی سوال میکنی علی کجاست؟ شاعر خودش جواب سوال خودش رو تو این یه بیت داده. ببینم چه میکنی این لحظه ها، میدونی علی کجاست؟ امشب علی، به به به، امشب علی به باغ جنان پیش فاطمه است. بعد 30 سال دیگه علی راحت شده، این شباب آرزوی دلش رسیده. امشب علی به باغ جنان پیش فاطمه است، اما دل شکسته او در خرابه ها بست. علی مظلوم، هر کی گوش کنار صدا رو میشنوه خودش زمزمه کنم. میخوای ناله بزنی؟ ای بگو، ای اول مظلوم عالم. الله اکبر از این مظلوم. علی جان، تو از برای خلق جهان سوختی. علی، تو از برای خلق جهان سوختی علی، اما هزار حیف
که دنیا تو را نخواست. ای چاه کوفه، اشک علی را چه می کنی؟ دانی چقدر قیمت این در پربهاست؟ باید به گریه گفت علی حامی بشر، باید به خون نوشت علی کشته خداست. آماده ی روزه ای، معطلت نکنم. معمولا وقتی عزیزی رو دفن میکنن، دیروز مولا رو دفن کردن، معمولا روز بعد میرن کنار قبر عزیزشون. نمیدونم امروز بچه های علی تونستن برن کنار مزار پدرشون، قبری که مخفیه. خیلی این یه بیت دلت رو مهیا میکنه. باید گلاب ریخت پس از دفن روی قبر. آماده ای با این اشکای چشمت گلاب ببری سر قبر علی؟ باید گلاب ریخت پس از دفن روی قبر. میخوام بگم امشب گلاب قبر علی اشکای شماست، دیگه گلاب قبر مولا چیه؟ باید گلاب ریخت پس از دفن روی قبر. امشب گلاب قبر علی اشک مجتبی است. یا امام رضا، این مردم همه وجودشون رو آوردن تو حرم شما. خیلی ها مشتری همین یه شبن، خیلی ها اومدن با همه مشغله و گرفتاری، خیلی ها با مریض اومدن. خدا میدونه چقدر حاجت داری اومدی شب 23. از امام رضا بخوا، بگو آقا جان شما همون آقایی هستی که نگفته به ما دادی ما رفتیم، هنوز حرفمونو نزده جواب ما رو دادی. چقدر به ما کرم کردی، چقدر دست ما رو گرفتیم. امشبم به خاطر بابات علی نگاه به ما کن. روزه بخونم برات، دیروز تشییع جنازه امیرالمؤمنین. این آقایی که نفس پیغمبره، این آقایی که برادر رسول خدا بوده، این همه عظمت، این همه مقامی که پیغمبر گفت. دیروز علی رو تشییع کردن، اما میخوام دلت بسوزه برا اول مظلوم. ما همه میگیم تشییع جنازه قریب تر از فاطمه نبوده. میخوای مثال بزنی، میگی 7 نفر نیمه شب بدن زهرا رو برداشتن، اما تشییع علی غریب تر از زهرا بود. لااقل برا زهرای سلمانی یه عبازری یه مقدادیم، اما تشییع جنازه علی حسنین، 2 ملک هم یه طرف و 2 طرف تابوت رو گرفتن، 4 نفر قریبانه و مخفی. بعضی از نقل ها نوشته 4 صورت جنازه درست کردن، از مکر خوارج به دور بشن، کسی نفهمه علی رو کجا دفن میکنن. آخه انقدر این آقا مظلومه. چی میخوام بگم؟ میخوام بگم یه تشییع مدینه 7 نفر غریبانه، اونم اون زهرا با اون عظمت. یه تشییع دیروز علی غریبانه تر. فقط تو این خونواده یه تشییع جنازه شلوغ شد. اهل روزه دیگه از من جلوترن، خودت هر جای حرمین آلشو بزن. یه تشییع شلوغ شد
که ای کاش شلوغ نمی شد، ای کاش شبانه بر می داشتن، روز بر نمی داشتن. از امام رضا عذر می خوام بگم و ردشم، تو همون شلوغی انقدر تیر به بدن زدن، جنازه امام مشتبه رو تیر باران کردن. مادر اونجوری غریبانه، پدر دیروز غریبانه، برادر غریبانه. آخ بمیرم، اما کربلا دیگه کسی نیومد تشییع جنازه، منتظر یه فرصتی ناله بزنی حسین. اگه میخوای آشتی کنی با خدا راش همینه، بذار در و دیوار حرم امام رضا صدا تو بشنوه. کربلا کسی حسینو تشییع نکرد، بدن نازنینش زیر آفتاب رو خاک کربلا. میخوام یه جایی ببرمت، این همه مریض دیگه کسی مریضش رو سفارش نکنه، این شما و این همین سفره. باورت میشد 23 ما رمزونت اینجوری جمع بشه؟ اینایی که خیلی گرفتارن گوش بدن، میخوام از علی ابن ابی طالب ببرمت کربلا سراغ یه علی دیگه. امام مشتبه روز برداشته شد، جمعیت زیاد، اما جسارت شد و تیر باران شد تشییع. ابی عبدالله که تشییع نشد، بدنش زیر سم اسبهام. من یه تشییع دیگه سراغ دارم، این تشییع خلوت‌ترین تشییع عالمه. ببینم اهل روزه از من جلوترن، خودشون نالشو میزنن یا نه. لا اله الا الله، مریض دارا یه تشییع سراغ دارم. یه نفر مشیع بود، اون لحظه ای که حسین شیر خارشو زیر عبا گذار، دیدن حسین یه تقدم طرف خیمه ها، یه نفری بچه‌شو تشییع کرد، خودش برا بچه‌ش قبر آماده کرد. همه بگید حسین. ها، هر چقدر صدا داری آماده میخوای بشی. حسین دلم گرفته ای خدا به یاد قربت علی، دلم گرفت، همه به سر بزنن، به یاد قربت علی. چه می شود که رو نهم به روی تربت علی، چه می شود که رو نهم به روی تربت. گریه کند دو دیدم برای مرتضا علی، علی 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 علی. خم همه با هم، علی علی. گریه کند دو دیدم برای مرتضا علی، علی علی. دو دست همه، علی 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 علی. یه بار دیگه همه همه. گریه کند دو دیدم برای مرتضا علی، علی. دلم گرفته ای خدا به یاد قربت علی، دلم گرفت. بهتر صدات برسه نجف. دلم گرفت ای خدا به یاد قرب، چه می شود که رو نهم به روی تربت علی، چه می شود.
حالا به سینه بزن. گریه کند دو دیدم، گریه کند دو دیدم، برای مرتضی علی، برای مر همه همه، علی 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 علی. ای دل دل شکستگان، تربت بی نشان تو، تا اون عقب برای یدالله داری سینه میزنی دو دست، ماشاءالله. ای دل دل شکستگان، تربت بی نشان تو، تمام خانه ها بود منتظر اذان تو، تمام خانه ها بود منتظر اذان تو. دوباره یک اذان بگو به خاطر خدا، علی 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 علی، همه همه، علی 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 علی. حالا به سر بزن. دلم گرفته ای خدا به یاد غربت علی، چه می شود که رو نهم به روی تربت علی، چه می شود گریه کند دو دیدم برای مرتضی علی، برای مرتضی علی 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 علی، ماشاءالله، همه همه همه، علی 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 خیز و بده دوباره جان به مسجد از خطابه ها، به مسجد از خطابه ها، به مسجد از خطابه ها. علی جان خیز و بده دوباره جان به مسجد از خطابه ها، به مسجد از خطابه ها. چهره بپوش و سر بزن به گوشه خرابه ها، به گوشه خرابه ها. طفل یتیم بی قضا تو را زند صدا، علی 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 علی، ماشاءالله، علی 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 علی. یه بار دیگه همه همه. دلم گرفته ای خدا به یاد قربت علی، جانم جانم، چه می شود که رو نهم به روی تربت علی، چه می شود گریه کند دو دیدم برای مرتضی علی، برای مرتضی، همه، علی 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 علی
علي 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 علي. از غربتت اگر چه سخن هاست یا علی، از غربتت اگر چه سخن هاست یا علی، جانم یا علیت برای شب 23 باشه ها، با همه وجودت. از غربتت اگر چه سخن هاست یا علی، دنیا دگر بدون تو تنهاست. ای جانم به این یا علی گفتنات، این یا علیایی که میگی دل زهرا رو شاد میکنم، مطمئن باش گرهت باز میشه. اگر خسته جانی بگو یا علی، اگر ناتوانی بگو یا علی، هر کی زمین خورده بگه یا علی، هر کی مریض داره بگه یا علی. از غربتت اگر چه سخن هاست یا علی، دنیا دگر بدون تو تنهاست. گویی هنوز دامن محراب کوفه را آثار خون ز فرق تو پیداست. گرچه شکافت یا امیرالمومنین، چند دقیقه من وقت دارم، همین عرض ختام من و مجلس رو واگذار کنم. آقا جانم، گرچه شکافت فرق تو در صبحگاه قدر، هر شب برای تو شب احیاست. دنیا چه پست بود، آماده یا علی بگی، دنیا چه پست بود که مثل تو را نخواست، از تو برید و غیر تو را خواست. یا آثار سجده، زخم جبین، روی غرق خون، در محضر خدات چه زیباست. یا کوفه، کوفه پس از شهادت تو گشته متحد، بر کشتن حسین مهیاست. یا بر کشتن حسین مهیاست. دلم میخواد یکی دو دقیقه روزه و مجلس رو واگذار کنم، هر کی تا حالا ناله نزده اینو بگم. آقا جانم، فرزندان شما بزرگ بودن، با این مصیبت کنار اومدن. دختران شما بزرگ بودن، تونستن این غم بی بابایی رو هضم کنن. کسی بعد از شهادت شما به اونها جسارت نکرد، کسی بعد از شهادت شما به اونها تازیانه نزد. اما حسینت کربلا بدنش رو زمین افتاده بود، همچی که بچه هاش اومدن دور بدن، به جای اینکه کسی یتیم حسینو بغل کنه، نوازش کنه. آخ بمیرم امام رضا منو ببخش. آقا جانم، این رسم کربلا بود، با یتیم حسین چه کردن؟ من دیگه معنا نمی کنم، عذر میخوام، هر کی معنا رو متوجه شد حقشو ادا کنه. فجتمعت عدتون من الاعراب فجروها عن جسد ابیها، با تازیانه و با کعبنه. حالا همه ناله بزنن حسین، جانم جانم، همه همه حسین.